Hope I don't run out of time, 'cause someone call a referee. 'Cause I just need one more shot, have forgiveness. I know you know that I made those mistakes maybe once. مرحبا بنات، شلونكم؟ رجعت لكم الفيديو جديد. هذا الفيديو راح اشوفكم شلون راح تصنعون لوحة لقناتكم كلش كلش حلوة. You wanna taste it? Get you to done, done, done. فاللي نحتاجه هو ورقة لازم تكون ملونة، أنا أفضل إنه تكون ملونة، لون قلم جاف يكون لونه وردي، يعني أي لون، المهم هو اللي يكون جاف، لأن حتى نرسم قلوب يطلع حلو، وقلم magic أي لون، المهم هو قلم magic، لازم قلم magic، ولاصق ملون حتى يعني تزينون بيه، وراح نحتاج إلى مسدس السيليكون. فيلا نبدأ بالطريقة. فأول شي راح نبدأ إنه ناخذ القلم ال magic، okay. ال stand ما أعرف ليش دي يتحرك، okay. فراح نكتب اسم قناتنا، okay. أنا اسم قناتي رانيا كوين. Okay، شوي ارتبكت في الكتابة، عادي. فأدري انه شوي الكتابة ما حلوة، بس انا ارتبك من اكتب قدام احد، ما اعرف ليش، هاي طبيعية بيا. المهم راح تكتبون اسم قناتكم، وتقدرون انه تكتبوه باي يعني خط. فانا كتبت اسم قناتي. هسه راح ناخذ القلم وراح نظل نرسم قلوب بكل مكان، okay. تقدرون انه ايضا راح تستخدمون يعني قلم magic، وتقدرون انه تلونون القلب او تعوفوه هيجي، بس انا راح الونه يطلع احلى، يعني تلوين بسيط مو الا كل القلب يعني. وراح نرسم بكل مكان حتى هيجي يطلع فشي كلش كلش حلو. فراح ارسم كل مكان قلوب وراح اشوفكم النتيجة شلون راح تطلع. Okay، بعد ما كل الورقة، يعني مو كلها بس رسمت قلوب، فراح ناخذ ال tape مالتنا، ويعني ها راح افتح اللاصق وراح اسوي كل حافات الورقة حتى يطلع فشي كلش حلو. فراح اسويها وارجع لكم. Okay بنات، بعد ما سويت الحافات كلها، طبعا شكلها طلع كلش كلش بسيط وكلش حلو، والقلوب كلش طلعت حلوة، واني اختاريت اللون، لون الجاف ويا اللون يعني اللاصق حتى يطلع يجي كلش حلو. وطبعا تقدرون انه تسووها احلى واحلى، ويعني تبدعون بالفكرة. فاذا عجبكم هذا الفيديو please حطوا like و share و subscribe، و bye bye.